صفاء، شوفي ولدك اش كيقول. قال لك عطية التليفون. عرفتي، خاصها ماما شوية ديال ديروا حتى حاجة وتزيدوها ب les critiques. خاصها شي حاجة لقيتيها بعدا. مرحبا بالاصدقاء ديالنا في كل مكان، كنسعدوا بالاشتراك ديالكم في القناة والاعجاب وكذلك التعليق. فرجه ممتعة في هذه الفيديوهات. اش بالك بوبو؟ Let's go. Let's go. زوين ولكن خاصو. انا خويتي ضربني راجلي وتعدى عليا في رمضان، في رمضان. دعيت الله ياخذ فيه الحق، دعيت الله. انتم حالين فيها فمكم ومتيقينها، راه غير كتكذب عليكم. نتوما كلشي تردوه للراجل مسكين. شوفوا شوفوا بعدا اش دارت ليا عاد حكموا. خاصك شي حاجة قبل ما نخرج؟ لا خويا، ما خاصني حتى شي حاجه. هالو، خاصك شي حاجه؟ انا راح الخضار. ولا ما خاصني والو هاد الساعه، ما خاصك لا بصله لا مطيشه لا تومة لا حتى حاجه. يلا سير. voilà، خاصك شي حاجة نجيبها للدار؟ ما خاصني والو. انا حتى الحانوت، ياك ما خاصك شي حاجه؟ لا، ما خاصني حتى شي حاجة هاد الساعه. العطريه عندك، كل شيء كل شيء كاين. ما خاصكش البوطه نجيبها معايا؟ لا، ما خاصني حتى شي حاجة هاد الساعه. خاصك تمر؟ انا حدا الدار، ياك ما خاصك شي حاجة نجيبها معايا؟ وحلي لي عويشه وعويشه. غطيني غطيني غطيني. انت غادي تنعس؟ واش بالك غادي نعس؟ وراه خاصني الحمص والبوطه والعدس باش غنصاوب لك انا الحريره. ها الحمص، ها البوطه وها العدس. غبري عليا. وحكموا، قولوا لي في التعاليق شكون اللي ظلم، انا ولا هي. الله يا اختي الله، عاوتاني الحريره وبنين، الله يعطيك الصحه. دوزت لك راس العام، قلت ماشي مشكل، بلاش ال cadeau، هذاك عيد الكفار. جا عيد الحب، قلت ماشي مشكل، حنا اصلا غير ملاقين، ما بيناتناش الحب. ولكن يا وليدي هاو باش كيحلفوا العيالات اللي بشلاغمهم وما تخيلش كي الجلابه ديال العيد. الا صباحك ما يصبح وعيدك ما تعيديه وموعدنا في المحكمه، فهمتي؟ دابا اش قلتي؟ اش قلتي؟ اش قلتي؟ اش قلتي؟ اش قلتي؟ راني بديت كنترعد. اش قلت؟ بغيتي تعيد مرحبا، ما بغيتيش تعيد لا يعيدوا لك. Voilà. مرحبا بكم في تقديم جديد ديال الفواكه في رمضان. الا ما بقاتش واش عرفتوا كيفاش تحطوا الفواكه نهار ديال رمضان تقديم جديد، ها انتم عندكم. وكان تيقول لي ما نقدرش نعيش بلا بيك، الا مشيتي انتي ونموت. وباللي قلت ليه وكان يجاو فيا الخطاب زغرت لي في l'audio. غيكون شي حزن جديد هذا ولا ما بقاوش تيبكيو ولا غيكون لقى فين يعيش كليب دار بيا. كاين البعض اللي حتى تيقرب المغرب يودن، بقات ليه ربع ساعة ولا 10 دقائق، عاد جاب شي حاجة بشي ميكا، ها كيصاوب لينا هذا، ها صوب هذا، صوب صوب لينا. الا قالت لي هو دابا غيودن المدن، صوبي لينا صوبي لينا. اش غيودن المدن؟ ما دخل حتى القسمين ولا اللاروب باش غيودن المدن. عاد جاي مع شي حاجة في يدو، تيطلب من المراة باش تصاوبها ليه وتوجدها ليه وطيبها ليه، ولا ما طيبتهاش كان مشكل، يغوت في وجهها ونوض صداع. ولا شكات عليه، قالت له ودي انا قابلت الدراري ودرت المدرسة ودرت مشيت تقديت وجبت وفعلت وانت شوف طيبت هذه وجدت الحريره وكذا كذا، وما كي تفهمي عليا دابا انت قاعدة ما طيبيش ليا. لا، وشكون اللي قال لك طيبي ليا الفطور كاع؟ ما طيبيش ليا. بزاف الناس صعاب، كاين شي رجال واعرين، كاين شي رجال تيوعروا في رمضان تيوعروا، سبحان الله العظيم. هو ما فيه جوع، هو راه حتى البلية راه محملها قاد عليها، كاك تتقام ما تعرفش يتعصبوا. وكاين ماما ماما، بغيت نصوم. إيه، صوم وليدي، الله يرضي عليك، الصوم اللي بغيتي تصوم. ماما ماما، بغيت نسولك. سول. هاد الخبزة تفطر؟ وراه وليدي تفطر، هذيك الخبزة قد الرويضه راه ماشي غتفطر، راه تفطر قوم. صافي. سير وليدي الصوم وليدي، سير حيد عليك الخبزة وسير تصوم. ماما ماما، اش كاين؟ هاد المناضه تفطر؟ ويلي ساعة الوعد، وراه تفطر راه تفطر الكنس، وهي ناري راه غتفطر. ها. دابا هاد سليلو ما كيفطرش. يا ويلي يا ويلي، راه داك السطل ديال السفو ويفطر يفطر. شوف هادي ما تفطرش. الخيال. سمحي لي ضيق، جيت كنشرب حداك الماء، نسيت بلي راكي صايمه. لا ماشي مشكل، نتينا مازال صغيره، غير شرب. شكرا. الواقع. علاش كتشربي حدايا؟ راني عارفاني بلي راني صايمه، سيري. لا انا نشرب فين ما بغيت. ماما لينا كتشرب حدايا حيت عارفاني صايمه. لينا غادي نقولها لماما وغادي نقولها كلشي. انت عارفاني صايمه، حشومه عليك، سيري. خليني نشرب انا فين ما بغيت، ماشي شي انت صايمه وانا ما وانا ما نشربش الماء. والمرأة ما خصك والو للدار، انا خارج. لا كلشي كاين. يا الله، انا داخل ال supermarché، ما خصك والو. لا كلشي كاين. يا الله، انا في ال supermarché، ما خصك والو. لا كلشي كاين. والو صافي. الو، ما خصك والو، انا حدا الموبل. لا ما خصني والو. يا الله نطالع. عافاك نقصي لي ديك التلفازه الناس واحد شويه. وراه خاصني البصله والحمص، خاصك تجيبهم. انت واش باغا تحمقيني دابا عاوتاني؟ شو بغى هو دحيش وبغيت وقنفو، حيت يعني كنت كنجاوزهم نجاوزهم. واحد المره راه خرج لي واحد الحيوان، ما عرفت نقول ليه كلشي، ما عرفت نقول ليه تشابله، ما عرفت نقول ليه حاو، اللي قلتها ليه تقلق. واش كان ياكل؟ لقط لقط. لقط لقط نهار ذاك الكروكيط واللي يعوق من المغرب تحت مرق في الارض ويخوط ربي اللي خلقه. Avec cette vieille de 20 mois. Avant de le faire, je t'ai dit au bled, chez nous, comme ça, il faut faire un hidous. Il faut danser. Attends, je te ramène la tienne, attends. Tienne, attends. Elle est là, prends. Prends-toi ça. Alors vas-y. On va faire l'échauffement. Alors prends-toi ça. Alors voilà ça. Ha, ha. Non, prends-le comme ça. Prends-le comme ça. Comme ça. Voilà. Comme Baba. Elle a tape. Tape ici. Voilà. Allez, voilà. Ah, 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 ah. Voilà, ça l'échauffement berbère. وفي الأخير أصدقائي، لكم كامل الشكر على الدعم ديالكم، سواء من الاشتراك أو الإعجاب أو التعليق، ولكم مني أجمل تحية ومن بوبو وكذلك لوكا. مع السلامة، شكرا لكم.